بسم الله. الحمد لله، نحس روحي اللي هكا مسقم ولا كيفاش؟ صباح الخير. صباح الخير دكتور. صباح الخير دكتور. شيء أي لا يضرك. اللي يقول لك مبني من وقت فرنسا. تكذب. ثم بعد كوريا هكا ما يعجبهم شيء، وبالاخص واحد يقولوا له الصادق. واحد هذاك اللي خرنان يحك لها الفلفل وشجاع، هذاك. ما ثماش كيف شيء. أي لا يضرك. اللي يقول لك مبني من وقت فرنسا. تكذب. ثم بعد كوريا هكا ما يعجبهم شيء، وبالاخص واحد يقولوا له الصادق. واحد هذاك اللي يحك خرنان لها الفلفل وشجاع، هذاك. ما ثماش كيف. صباح الخير سي فوشيك. صباح الخير اختي سونيا، شنو احوال داركم؟ لاباس، يسأل عليك الخير. انت طلع عليك ماني جايت. لاباس، يسأل عليك الخير. انت طلع عليك ماني جايت. حقنا نعدو هالشي العشية. هاي علاش لا؟ اش قولك عزة؟ ان شاء الله امي فضيله، ان شاء الله. هاي تصبحوا على خير. تصبح على خير. ليلتكم زينة. عيشوا عروسنا، عيشوا قنوش، مازالوا جمعتين على الخطبه نتاعو وماشي يشكي الممات. تعرف انت شنو؟ عيشوا عروسنا، عيشوا قنوش، مازالوا جمعتين على الخطبه نتاعو وماشي يشكي الممات. تعرف انت شنو؟ يظل فيها قضيه بتاع 6 اشهر. الرسول الرسول حسبنا يمشيش يضربنا بعيد. هذيك قضيه العشيه نتاع الخطبه، ما تنساش عاد تجيب المدام وتجيب حذانا. ان شاء الله. يظل فيها قضيه بتاع 6 اشهر. الرسول الرسول حسبنا يمشيش يضربنا بعيد. هذيك قضيه العشيه نتاع الخطبه، ما تنساش عاد تجيب المدام وتجيب حذانا. ان شاء الله. ما تنساش عاد تجيب المدام وتجيب حذانا. ان شاء الله. الفرولية جديدة ريتها. هي ريتها اليوم الصباح. الفرولية جديدة ريتها. الفرولية جديدة ريتها. وبلا مالها مقبر وانا بيهم تاع ال psychopathe. وبلا مالها. مقبر وانا بيهم تاع وبلا مالها. مقبر وانا بيهم تاع. قلت لي كان ما تجيبش لمبوبه ما تحطيش في الاستوديو. يعطيك الصحه. عزوز ايش قاعده تعمل يا اخي؟ عزة عايشك على الباب، عزة عايشك على الباب. يا شو يخاف يا عيطنا الخو الكبير يا قنوشو يا قنوشو. يا باسي باسي صدقني يا باسي. انا بديت اخاف يطلعش البازي هذا البند بتاع البلاصه في باليش. يا باسي يا باسي باسي صدقني يا باسي. انا بديت اخاف يطلعش البازي هذا البند بتاع البلاصه في باليش. انا بديت اخاف يطلعش البازي هذا البند بتاع البلاصه في باليش. بسم الله على ولدي. ضربوك بابا؟ رد بالك، ريت علاش ما نحبكش تخرج باش ما تشوفش مناظر مقلبه كي هذه. هيا برا رجع لبيروك وما تخرجش عايش ولدي. قول لي عزوزتي باش شنو ال cadeau اللي تحبها؟ ما نعرفش عليك انا. اتصرف، فركس، اعمل كيما تعمل العباد وكيما تعمل الناس الكل. قول لي عزوزتي باش شنو ال cadeau اللي تحبها؟ ما نعرفش عليك انا. اتصرف، فركس، اعمل كيما تعمل العباد. تصرف، فركس. جيب لي معاك كسكروت. وفي البيت نتاعك بعد فطور نهبط ناكلو. خذت عليا مليون عينك مع جيب عيني. خرجوه خرجوه. خرجوه خرجوه. لقيتوش؟ سعيد بيت كل قلبتها ما لقيتوش. لقيتوش؟ هيا الموي، هيا الموي، ربي يحييك لمثاله يا بابا. يعيش امي. لا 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 امي عايشك عايشك. هيا الموي، هيا الموي، ربي يحييك لمثاله يا بابا. ربي يحييك لمثاله يا بابا. يعيش امي. هذاك علاش هو رب دجاجه وحده باش يفطر قبل الناس الكل. عاد هذا ما عادش سر، هذا كلكم في بالكم، وكالعادة أنا آخر من يعلم. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. عاد هذا ما عادش سر، هذا كلكم في بالكم، وكالعادة أنا آخر من يعلم. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير. ختمت هذاك اللي ناقصني أنا. جيب السروال تفتق. جيب السروال تفتق. وانتي فاش قام حاط يدك في مكتوبك؟ مش مشكل مش مشكل، تو نعيط لماما تعاوني. الجو ملا ظهر فيها صارية sympathique. وانا نموت على التيراميسو. اسمعوا اسمعوا انتوما ساعة، نتفاهموا من توا، وقت العشاء السهرية في بيتكم. ما عندناش احنا صغار يتخلطوا مع الكبار، تتعشاو في بيتكم. مش مشكل مش مشكل، تو نعيط لماما تعاوني. الجو ملا ظهر فيها صارية sympathique. وانا نموت على التيراميسو. ولا قل لي معاك امك. En principe لاباس. شو سوريتي كيفاش مركزه وانا خارج بها العشية. هذا اللي بيك يا بابا، هات الهون في دقيقة نحدد صورة ولدي. شو سوريتي كيفاش مركزه وانا خارج بها العشية. هذا اللي بيك يا بابا، هات الهون في دقيقة نحدد صورة ولدي. في دقيقة نحدد صورة ولدي. يا اخي الجماعة وينهم؟ أنا جماعة كلثوم والبنات و... اسمع اسمع من فضلك. نعرف كتاب توزر لي هكاك نفهمك. واه لرقت. ايه لرقت. هذايا بدا بشهيرة على بكري. لرقت. ايه لرقت. هذايا بدا بشهرة على بكري. كل سنة بالمجد. شنو ما تقوليش السبت عشية وراكش في الدار؟ مانيش تحبني نعمل سي طيب. دي تعرف الدار اخر بلاصة من غير droit d'entrée. شنو ما تقوليش السبت عشية وراكش في الدار؟ مانيش تحبني نعمل سي طيب. دي تعرف الدار اخر بلاصة من غير droit d'entrée. مانيش تحبني نعمل سي طيب. دي تعرف الدار اخر بلاصة من غير droit d'entrée السبت عشية.